باكستان بلد السلام، نحن نريد أمن واستقرار، لكن إن أي واحد يريد يهاجم علينا ويسلط علينا الحرب فبحمد الله تبارك وتعالى جيشنا أقوى الجيش وقوي في الدنيا، وشعبنا هو أقوى شعب وقوي في هذا الدنيا. في هذه الأيام الثلاثة، عالم الإسلامي، عالم العربي والعالم رأيت وينظر بإذن الله تبارك وتعالى الذي باكستان أعطيت الجواب للهند وللهندوس. كما أنا ذكرت أولا، نحن لا نريد الحرب، لكن إن أي واحد يسلط علينا حرب فنصيبه ومستقبله هو يهضم منا، وبإذن الله تبارك وتعالى هزيمة كبيرة للهند ولرئيس الهند لما ضرب طائرات الباكستانية طائرات الهندوس، وبحمد الله تبارك وتعالى 6 طائرات جاء من السماء إلى تحت الأرض. هكذا أي واحد من بلاد الإسلامية أو من العالم يريد حوار بين الباكستان وبين الهند، باكستان ما فر من الحوار. رئيس الوزراء باكستان السيد شهباز شريف، وقائد الجيش الباكستاني السيد حافظ عاصم منير، وقيادة الباكستان، نحن من أول يوم قال نحن نريد تحقيق على قضية البهلقام، نحن ضد الإرهاب. وأول فتوى الذي أصدر في العالم من علماء والمشايخ هو أعطيت باكستان ضد الإرهاب والتطرف والتشدد، لكن إن باسم الإرهاب إرهابي الكبير والأكبر مودي يريد يسلط علينا الحرب فبحمد الله نحن جاهدين. اليوم يوم التضامن ويوم الدفاع الباكستان مع جيش الباكستان، من شعب الباكستان، من مساجد والمكانات الذي موجودة في كل باكستان، ونحن نقول بكلمة واحدة: تحية وحية لباكستان ولجيش الباكستان. وكمان اليوم يأتي نائب وزير الخارجية السعودي إلى باكستان، أمس وراح إلى الهند، نحن نرحب بهذا. نحن نريد حوار، وكل الطرق الذي يذهب للحوار هو يذهب عن طريق الكشمير. باكستان يقول بقول واضح وبصوت واضح: نحن نرحب أي بلد، ومن المملكة العربية السعودية علاقتنا مع المملكة عقيدة الحب والإيمان، ونحن نقول لقائد السلام أمير محمد بن سلمان: نحن نريد حوار، لكن كل الطرق الذي يذهب للحوار هو يذهب عن طريق الكشمير. وبإذن الله تبارك وتعالى نحن ناجح، ونحن فاز في الحرب إن هو يسلط علينا، ولكن هذا الحرب ليس بين فقط باكستان والهند، هذا الحرب بين المسلم والكفار. تنظر كيف هم يعملون علم السعودي تحت الأقدام، نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. هذا علم السعودي وفيه كلمة طيبة، كلمة مباركة: لا إله إلا الله محمد رسول الله. على الشوارع هم يسلط ويحط قدم على هذه العلم وعلم الباكستاني. ما هو المعنى؟ هذا معنى واضحة، هو لا يريد حرب فقط باكستان. الهندواتا، الفكر الهندوس هو يسلط الحرب على الإسلام والمسلمين، ولكن هو ما نجح وما ينجح بإذن الله تبارك وتعالى.